أصبحت واحد المجزرة الخوت اليوم في المزرعة، والسبب والعامل الرئيسي اللي هو طيور العوسق اللي كنطلق الخوت. أنا سببت راسي في مشاكل كبيرة لا حل لها. دابا ملي كنجي أنا نطلع لسطح المنزل ما كنلقاهمش الخوت، كنلقى الدماء ديال الطيور ديالي، طيور الحسون، طيور الكنار، طيور دينامو، طيور الكالوبسي، طيور البادجي. المهم بزاف ديال الطيور الخوت اللي ماتت لي، والسبب ديالها والعامل الرئيسي هو هادشي اللي